شنو سيارة احلامك؟ والله لاند كلوزر. حلو، والواقع؟ والواقع لاند كلوزر. يعني محقق الحلم اللي الحمد تريده. لله. الله يوفقك حبيبي. آمين إن شاء الله، شكرا آمين. لك. بي ام. حلو، والواقع؟ والواقع هسه حاليا؟ نعم. هسه عندي ها سيفيك مطقطقه. نعم. والله حاليا عندي، في المستقبل الله اعلم. نعم، لا، انت هسه شنو عندك الواقع؟ عندي FJ لاند كروزر. حلو. هلا. والطموح؟ الطموح يمكن لاند كروزر. نفسها يعني. نفسها. بس باعلى فئه. باعلى فئه. نعم. لامبرجيني. حلو، بسيطه. إيه. والواقع؟ سايبه. يلا، ان شاء الله تحقق اللي تريده. ان شاء الله. راح نعطيك K9 مقدم من شركة كروانجي. شكرا حبيبي. والف عافية حبيبي. سيارة أحلامي سيارة جكسارة. حلو، يا موديل؟ موديل 24. ال 24. أي.